السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالشرح ديال المادة ديال الفيسكاليتي. هذا الجزء السادس بارتي 6 اللي هو الابيزود الثالث ديال ليكسبليكاسيون ديال الشابيتر الأول ديال الكور اللي هو لا تاكس سيغ لا فالور اجوتي تيفيا. ان شاء الله في الفيديو ديال اليوم غنبدا نهضر لكم نشرح لكم لو شون دابليكاسيون ديال لي تيفيا، يعني نشوفوا شنو هو المجال والتطبيق ديال التيفيا، شنو هما الحالات اللي كنطبقوا فيهم التيفيا والحالات اللي ما كنطبقوش فيهم التيفيا. ماشي تسمعوا لو شون دابليكاسيون يعني غنهضروا غير على لي زوبيراسيون امبوزابل، نو غنهضروا حتى على لي زيكزونيراسيون، يعني هذوك الاعفاءات لي زوبيراسيون اكزونيري اللي ما كيطبق اللي ما ليهم ما مطلوبش منهم انهم يديروا التيفيا يخلصوها، يعني كيكونوا معفيين. دونك غنشوفوا هادشي كلشي. دونك غنشوفوا لي شون دابليكاسيون دو لا تيفيا ان شاء الله في الفيديو ديال اليوم، حيت هادشي شويه طويل وخاصو ليكسبليكاسيون تكون اكسبليكاسيون بيان ديطايي. غنحاول انني نشرح لكم هنايا غير لي زوبيراسيون اوبليغاتوارمون امبوزابل، يعني اللي هما مفروضين عليهم تيفيا يخلصوا عليهم ما ليهم تيفيا. ابخي في الفيديو المقبل نشوفوا لي زوبيراسيون امبوزابل باغ اوبسيون، ونشوفوا حتى لي اكزونيراسيون الى بقى لينا شي وقت، الى مابقاش راه غنديروا فيديو خاص بالاكزونيراسيون. دونك غنشوفوا دابا على بركه الله لو شون دابليكاسيون دو لا تيفيا. دونك شفنا في الفيديو الماضي الفيديوهات الماضيين على الشابتر ديال التيفيا، عرفنا شنو هو التيفيا، عرفنا بان التيفيا سابليك سيغ لا فالور اجوتي ولا لي شيغ دافير. دونك لا تيفيا s'applique sur le chiffre d'affaires des opérations industrielles, commerciales, artisanales relevant de l'exercice d'une profession libérale accomplie au Maroc, ainsi qu'aux opérations d'importation. Donc TVA هي واحد لا تاكس اللي تطبق على لي شيفر دافير ديال لي زوبيراسيون ديال العمليات، يعني الحجم ديال المعاملات ولا حجم المبيعات ديال لي زوبيراسيون اندستريال، لي زونتربريز اللي كيديروا لي زوبيراسيون اندستريال، يعني هذوك العمليات اللي معاملات صناعيه بحال لي زيزين اكسيتيرا، اي كوميرسيال حتى تجاريه، ارتيزانال حرفيه، او ريليفون دو ليكزيرسيس دين بروفيسيون ليبرال اكومبري او ماروك، يعني حتى هذوك لي زوبيراسيون اللي داخلين في المزاوله ديال واحد المهنه حره في المغرب، بحال ديال لي زافوكا لي زانجينيور اكسيتيرا. نشوفوا ان شاء الله بالتفصيل. انسي كو اوبيراسيون دامبورتاسيون، يعني حتى دوك العمليات ديال الاستيراد ديال الشركات اللي كيستوردوا من الخارج. دونك هادو هما تيفيا كتطبق على الشيفر دافير ديال هاد لي زوبيراسيون اندستريال كوميرسيال ارتيزانال اللي كيديروهم دي بروفيسيون، الناس اللي عندهم دي بروفيسيون ليبرال مهنه حره، والناس اللي كيديروا لي زامبورطاسيون. نشوفوا هذا الشيء بالتفصيل. دونك néanmoins certains secteurs économiques échappent à la taxation, notamment le secteur agricole, la distribution au détail et certaines activités aux produits exemptés par une disposition expresse de la loi pain lait sucre thé. هادشي هضرنا ان هادو هما لي زوبيراسيون اللي كتطبق عليهم التيفيا، ولكن هادشي ما كيعنيش بان جميع لي زونتربريز ولا جميع لي زوبيراسيون كتطبق عليهم التيفيا. نو، كاينين دي زيكسيبسيون، يعني كاينه دي زاكتيفيتي ولا دي زوبيراسيون اللي كيكونوا ايشاب على تاكساسيون، يعني ما تتفرضش عليهم التيفيا، كيهربوا من التيفيا. الدوله ما كتفرضش على اللي كيديروا هاد الانشطه هادو ولا هاد الاشخاص هادو انهم يخلصوا هاد التيفيا اللي كتسمى اكزونيراسيون، يعني كيكونوا اكزونيري معفيين، واحد الاوبيراسيون اكزونيري معفيه من التيفيا. شنو هما هاد لي زوبيراسيون ان شاء الله غنشوفوهم في الدرس، بحال لي سيكتور اغريكول المجال الفلاحي، لا ديستريبيسيون او ديتاي يعني دوك الناس اللي كيديروا التوزيع بالتقسيط بحال الباعه، certaines activités aux produits exemptés par une disposition expresse de la loi، يعني كاين اوتر اكتيفيتي ولا برودوي اللي هما معفيين باغ لا لوا من التيفيا، بحال لاكتيفيتي اللي كيكون عندهم علاقه بلو بان الخبز،
بحال le lait, الحليب, le sucre, السكر, le thé. هادو ce sont des produits اللي هما de produits de première nécessité, يعني مهمين بالنسبة للحياة ديال لي ماروكان. دونك هاد لي برودوي هادو راه سو سون دي برودوي كي سون اكزونوري، ما كتطبقش عليهم الدولة التيفية، حيت الا مشات طبقت التيفية على لو بان ولا طبقت على لو لي ولا لو سيكر ولا لو تي، هادوك لي زونتربريز حنا عرفنا بان التيفية شكون اللي كيخلصها؟ كيخلص هذاك لو كونسوماتور فينال. دونك هنايا الدولة بغات شافت لانتيغي ديال لو كوش سوسيال ديال الطبقات الاجتماعية، شافت لانتيغي ديالهم، وهاد لي برودوي هما برودوي دو بروميير نيسيسيتي ما طبقاتش عليهم التيفيا. علاش ما طبقاتش عليهم التيفيا؟ باش لي بري ديالهم ما يتزادوش، حيت الا مشات تطبق التيفيا باغ اكزومبل على السكر غتولي تشري قلب السكر تولي تشري ب 30 درهم، حيت لي زونتربريز ما غاديش تبيعوا لك بداك الثمن، ضروري تزيد لك هذاك التيفيا، لان التيفيا كيما شفنا راه كيخلص هذاك لو كونسوماتور فينال. دونك شي علاش قلنا هادو منفيين من التيفيا. دونك دابا على بركه الله بالنسبه لهذا الفيديو ديال اليوم غنشوفوا لي زوبيراسيون اوبليغاتوارمون امبوزابل، يعني هادوك لي زوبيراسيون هاد لي زونتربريز ولا هاد لانديفيدي ولا هاد الشخص كيف ما كان اللي كيدير هاد لوبيراسيون هادي راه مفروض عليه الي اوبليجي دو ديكلاري لا تيفيا على ليتا، مفروض عليه انه يخلص التيفيا الدوله. دونك غنشوفوا شنو هما هاد لي زوبيراسيون هادو، غنشوفهم بالتفصيل. هاد لي زوبيراسيون ولا هاد لي زاكتيفيتي اللي هما obligatoirement imposables sont énumérés à l'article 89 du Code général des impôts. Nous regroupons donc 4 ensemble. هاد لي زوبيراسيون مذكورين فاش؟ مذكورين في الارتيكل الفصل 89 من المدونة العامة للضرائب، وانا كنصحكم كطلبة ولا اي واحد كيقرا الفيسكاليتي انه يقرا لو كود جينيرال دي زامبو، حيت الفيسكاليتي هو لامبو، حيت هادشي بزاف ما يمكنش انك نذكر هاد لي زوبيراسيون كلشي، راه الا جينا نذكر هاد لي زوبيراسيون كلشي راه ما عرفتش شحال خصنا ديال الوقت. دونك حنا غنحاول ندير لكم غير واحد الريزيمي باش تفهموا هاد لي زوبيراسيون هادو، ولكن اللي بغى التفصيل ويعرف هاد لي زوبيراسيون كلشي اون ديتاي غادي يمشي يقرا لو كود جينيرال دي زامبو. والكود جينيرال دي زامبو راه موجود، دخلوا غير في جوجل كتبوا غير لو كود جينيرال دي زامبو ديال 2018 بور لو ماروك غيخرج لكم. كاين الفيرسيون عرب وكاين الفيرسيون فرونسيز. ثم نشوف كل واحد يقرا، اللي بغى يقراها بالفرنسي يقراها، اللي جاتو صعوبه في الفرنسي ممكن يقرا بالعربيه. وانا ان شاء الله راه غادي نحاول انني نلوح لكم هاد لو كود جينيرال دامبو بلي فيرسيون عرب وفرنسي، نلوح لكم هنا تحت الفيديو في ليكسبليكاسيون، و اوسي ندير لكم في الجروب فيسبوك ديالي اف اس جي اس ايكونومي اي جيستيون ماروك، وحتى في الكونت فيسبوك ديالي كريم ايكونومي غتلقاو فيه ان شاء الله هاد الكود جينيرال دامبو. اللي بغى يستافد اكثر ويتعمق في هاد الشيء ديال لي زوبيراسيون وهاد الشيء ديال التيفيا وهاد الشيء ديال لي زامبو الفيسكاليتي اون جينيرال. دونك قلنا هاد لي زاكتيفيتي اللي هو لي زوبيراسيون اوبليغاتوارمون امبوزابل هما غنقسموهم على 4 ديال لي زونسومبل. كاين لي زوبيراسيون بورتون سير لي بيان موبل، يعني شي حاجه موبل يعني ضد عقار موبل بحال لي بيان بحال لي برودوي اكسيتيرا. لي زوبيراسيون بورتون سير لي بيان ايموبل، يعني كاينين تطبقوا على لي بيان ايموبل بحال العقار لي بيان ايموبل. لي زوبيراسيون دو ليفريزون ا سوا ميم، ديال ليفريزون ا سوا ميم يعني شي واحد تيسلم من نفسه ولا كيدير واحد لاكتيفيتي لنفسه. لي زوبيراسيون بورتون سير لي بريستاسيون دو سيرفيس، كاينين واحد الانشطه اللي كتكون على البريستاسيون سيستيف، يعني داكشي ديال تقديم الخدمات لي سيرفيس. دونك غنبداو ان شاء الله على بركه الله بلي زوبيراسيون بورتون سير لي بيان موبل. نقول لكم شنو هما هاد لي زوبيراسيون هادو اللي هما obligatoirement imposables. Des activités, ce sont des activités obligatoirement imposables. Donc ces opérations sont les suivantes. أول حاجة les ventes et les livraisons effectuées par les entrepreneurs de manufacture de produits extraits fabriqués ou conditionnés par eux
directement à travers un travail à façon. Donc les activités ou les opérations ديال الفونت ولا ديال ليفريزون ديال البيع ولا التسليم ديال لي برودوي اللي كيديروها اللي كيديروها لي زونتربرونور دو مانيفاكتوري. يعني لي زونتربرونور دو ماكتي هما المقاولين الصناع اللي كيديروا الصناعه لي مانيفاكتوري. ردوا البال زونتربرونور مانيفاكتوري. دونك اي عمليه ديال البيع ولا التسليم ديال لي برودوي من طرف هاد لي زونتربرونور دو مانيفاكتوري راه كتطبق عليهم اوبليغاتوارمون التي. هاد لي برودوي شنو هما؟ هو لي برودوي اكستري. لي برودوي اكستري يعني هادوك لي برودوي اللي كيستخرجوا مثلا لي مين، لي زونتربرونور اللي كيديروا هادشي لاكتيفيتي ديال لي مين استخراج المعادن. دونك هادو سواء البيع ديالهم سواء ليفريزون ديالهم كتطبق عليهم التي. لي برودوي فابريكي اللي كينتجوا البرودوي مثلا زونتربريز اللي كيديروا الفابريكاسيون ديال واحد البرودوي هذا كيلكو سوا واحد البرودوي. كونديسيوني يعني التغليف ديال لي برودوي البيع ولا التسليم. مثلا ترانسفورماسيون مثلا لي زونتربريز اللي كيديروا ترانسفورماسيون مثلا ديال برودوي مثلا زونتربريز اغرو اليمونتير ولا لي زوزين اغرو اليمونتير بحال لي بواسون كونسيرفي هذاك التعليب ديال السمك ولا التعليب ديال الفواكه اكسيتيرا. دونك هاد لي زونتربريز ولا هاد لي زونتربرونور اللي كيديروا هاد لي زوبيراسيون سواء البيع ديالهم والتسليم ديالهم ديريكتومون او ا ترافير ان ترافاي ا فاسون. يعني هاد البيع ولا التسليم هما اللي كيديروه ولا كيديروه بطرف اخر واحد شخص اخر ولا كيعطيو هاد العمليه ديال البيع ولا الليفريزون لطرف اخر هو يبيع لهم. هنايا هاد les entrepreneurs هاد l'activité اللي كيديروا دونك هادو سو سون دي اكتيفيتي اوبليغاتوارمون امبوزابل. هادو من الاولين. ثانيا لي فونت et les livraisons en l'état réalisées par les commerçants grossistes et les commerçants dont le chiffre d'affaires réalisé au cours de l'année précédente est égal à ou supérieur à 2 millions de dirhams. Donc les commerçants grossistes البائعين بالجمله ولا les commerçants التجار اللي عندهم الشيفر دافير ديالهم في لاني بريسيدونت شيفر دافير بيان سور الشيفر دافير تاكسابل كنتكلموا على الشيفر دافير تاكسابل الشيفر دافير ديالهم réalisé l'année précédente est égal ou supérieur à 2 millions de dirhams. Donc اي اكتيفيتي ديال الفونت ولا ديال ليفريزون ديال لي مارشانديز على l'état يعني في الحاله ديالهم يعني كيشري هاد المارشانديز كيخليه في الحاله ديالو سون اوكين ترانسفورماسيون او كيبيعو ولا كيسلمو. دونك هذا اكتيفيتي اوبليغاتوارمون امبوزابل. شتو اكزامبل مثلا واحد البائع ديال الجمله اللي كيبيع مثلا اون سوبوزون كيبيع لي برودوي الكترونيك المواد الالكترونيه مثلا لي زورديناتور لي تيليفزيون اكسيتيرا. دونك هاد البائع هذا كيدير البيع والتسليم ديال هاد لي برودوي الكترونيك كيخليو في الحاله ديالهم ما كيدير لهم لا ترانسفورماسيون لا فابريكاسيون لا حتى كونديسيونمون. حتى الكونديسيونمون كاين التغليف ما كيدير حتى حاجه كيخليهم اليطا كيبيعهم في الحاله ديالهم. هذا كتطبق عليه التيفيا ولكن شنو هو الشرط؟ الشرط هو انه لو شيفر دافير ديالو شيفر دافير تاكسابل على هاد لاكتيفيتي اللي كيدير او كور دو لاني بريسيدونت خاصو يكون اكبر من او يساوي 2 مليون دي درهم. شدو اكزامبل مثلا واحد لو كوميرسون اللي قلنا كيدير لي فونت و ليفريزون ديال واحد لي برودوي الكترونيك على l'état في 2017 كان لو شيفر دافير ديالو تاكسابل رياليزي دون كور ليكزيرسيس ولا لاني 2017 كان 3 المليون ديال الدرهم. قعدتوا تلاحظوا بان 3 المليون ديال الدرهم راه اكبر من 2 المليون ديال الدرهم. دونك هاد السيد هذا ولا هاد الكوميرسون هذا في 2018 هاد لاكتيفيتي ديالو وهاد لي زوبيراسيون اللي كيدير غتكون اوبليغاتوارمون امبوزابل. علاش؟ لانه في لاني بريسيدونت اللي هي 2017 لو شيف دافير تاكسابل رياليزي اللي دار حقق هو كان اكبر من او يساوي 2 المليون ديال الدرهم.
نشوفوا دابا النوع الثالث هما les ventes et les livraisons en l'état des produits importés réalisés par le commerçant importateur. هادوك لو كوميرسون امبورتاتور يعني التجار اللي كيديروا الاستيراد كيستوردوا السلعه من الخارج وكيبيعوها في البلاد. دونك هاد لاكتيفيتي اللي كيديروا ديال هاد لي برودوي هذا ولا كتكون اليطا نفس الشيء اليطا. هاد لي برودوي اللي كيبيعوا راه خاصهم يكونوا اليطا يعني بحالهم بحال هاد لي كوميرسون غروسيست اللي هضرنا عليهم دابا. دونك كيجيبوا كيستوردوا السلع من برا كيخلوها اليطا ديالها كيبيعوها ولا كيسلموا كيديروا لي فونط لي ليفريزون. دونك هاد لاكتيفيتي اللي كيديروا هاد لي كوميرسون راه اوبليغاتوارمون امبوزابل. دابا نشوفوا النوع الثاني هما لي زوبيراسيون بورتون سيغ لي بيان اي موبل يعني دي بحال العقار. دونك هنايا لي طرافو ايموبيلي يعني الانشطه العقاريه لي طرافو ايموبيلي لي زوبيراسيون دو ليتيسمون اي دو بروموسيون ايموبيليير. دونك هنا الانشطه العقاريه. دونك لي زوبيراسيون دو لوتيسمون هو التجزئه والبروموسيون ايموبيليير هو الانعاش العقاري. دونك غنشرحوا هادشي بالتفصيل. دونك ainsi l'entrepreneur de travaux immobiliers هذاك l'entrepreneur اللي كيدير هاد الاعمال العقاريه et la personne qui procède à la construction, à l'entretien et la répartition et la transformation des meubles. يعني هذا الشخص اللي كيدير قلنا هاد لي طرافو ايموبيلي كتطبق عليهم اوبليغاتوارمون التافيه. شكون هاد شنو هما هاد لي طرافو ايموبيلي؟ هو اللي كيدير شكون اللي كيدير هاد الطرافو مي هو داك لونتربرونور المقاول اللي كيدير لا كونستركسيون يعني كينشأ لينا لي زيموبل مثلا تيبني المباني ولا كيبني الديور ولا شي حاجه. لونتروتيان ديالهم مثلا الصيانه ديالهم الاصلاح ديالهم لا ريبارتيسيون التوزيع ديالهم لا ترانسفورماسيون حتى لا ترانسفورماسيون ديال لي زيموبل. دونك لو لوتيسور جاي من لوتيسمون. اللوتيسمون يعني التجزئه يعني التجزئه العقاريه. لوتيسور اي لا بيرسون كي بروسيدي à des travaux d'aménagement. اللي كيدير هاد اللوتيسور هو داك الشخص اللي كيدير لنا هاد لي طرافو ديال لاميناجمون التهيئه مثلا التهيئه العقاريه اي دو فيابيليزاسيون دي تيران ا باتير اوسي كيدير لنا لا فيابيليزاسيون دي تيران اللي كيدير لنا الصيانه ديال اراضي البناء. دونك هذا هو لو لوتيسور يعني داك اللي كيقاد لنا داكشي كتسمعوا بهادشي ديال التجزئات العقاريه. دونك لوتيسور هو هذا اللي كيقاد لينا التجزئه العقاريه. مثلا كيشد لنا الارض كيدير لها التهيئه كيفرقها كيدير الصيانه ديال لي تيران اباتي يعني اراضي البناء كيقادهم. لو بروموتور هاد لي بروموسيون ايموبيليير لو بروموتور ايموبيلي اي لا بيرسون qui sont avoir la qualité d'entrepreneur de travaux immobiliers. Donc le promoteur immobilier راه ما عندوش لا كاليتي دونتربرونور طرافو مليني ماشي هو مقابل في الاعمال العقاريه. هو بروسيد او في بروسيدي à l'édification l'un ou de plusieurs immeubles destinés à la vente ou à la location. Donc هذا لو بروموتور ايموبيلي هو اللي كيدير لنا مثلا انعاش عقاري يعني مثلا كيدير لنا التهيئه البناء مثلا ديال ايموبل ولا بليزيور ايموبل ديستيني à la vente او لا لوكاسيون. بحال هادو اللي كيديروا هادشي ديال اللي كتشوفوا مثلا كيدير شركه عقاريه اللي كتبني واحد العمارات ولا كتبني واحد التجزئه وكتبيعهم ولا كتكريهم. دونك هادو هما لي زوبيراسيون بورتون سيغ لي بيان ايموبيليي. كما قلت لكم يبغي يتعمقوا في هادشي بزاف غادي تشوفوا لو كود جينيرال دي زامبو ماروكان. انا كنحاول نعطيكم معلومات باش تفهموا حيت شي شويه راه معقد وعنده علاقه بزاف بالدروه. دونك ابري نشوفوا لي ليفريزون ا سوا ميم. بالنسبه لي ليفريزون ا سوا ميم شنو كنعنوا بالليفريزون ا سوا ميم؟ اون اوبيراسيون اي ديت ليفريزون ا سوا ميم دو برودوي. تنقولوا مثلا ليفريزون ا سوا ميم دو برودوي سي ان اسوجيتي مثلا واحد السيد اللي خاضع التيفيا اللي كيخلص التيفيا utilise pour son propre un produit qu'il a fabriqué. يعني كنقولوا ليفريزون ان سوا ميم يعني مثلا
واحد السيد واحد لونتربريز اللي واحد البرودوي هي اللي صنعاتو كتستعملو هي براسها utilise pour son propre compte un produit qu'il a fabriqué. L'exemple tel que d'une société de confection de vêtements واحد الشركة اللي كتصنع الحوايج qui réserve une partie de vêtements à ses propres ouvriers. يعني هاد الشركة راه كتصنع الحوايج ولا هاد السوسيتي كتصنع الحوايج واحد ليزين كيصنع الحوايج. دونك ملي كنقولوا ليفغيزون ا سوا ميم هاد لوبيراسيون ديال ليفغيزون ا سوا ميم هي ان هاد الشركة هاد الحوايج اللي كتصنع واحد البارتي منهم من هاد لي فيتمون خلاتها لي زوفغيي ديالهم. دونك يعني ليتيليزاسيون ديال واحد البرودوي هي اللي نتجاتو pour soi-même. C'est la livraison à soi-même pour les biens meubles. Donc, c'est un exemple. Aussi, une opération est dite livraison à soi-même, donc construction aux biens immeubles. دابا حنا كنتكلموا على لي بيان موبل بحال الحوايج. دابا اكزومبل دابا نشوفوا ايموبل بحال مثلا العقار اكسيتيرا. Une opération est dite livraison à soi-même de construction aux biens meubles lorsque un assujetti édifie pour lui-même un immeuble à usage d'habitation ou d'un hangar ou une usine de son exploitation commerciale ou industrielle. Mais quand on dit une livraison à soi-même pour les biens immeubles, il y a l'entreprise, un jugeté de l'entreprise, بنات مثلا واحد ليموبل à usage d'habitation. بناتو راسها هي هاد ليموبل بناتو راسها يعني بناتو pour l'exploitation commerciale pour son propre compte pour à soi-même. Donc هذه l'opération ديال les livraisons à soi-même. Donc les entreprises اللي كيديروا هاد les livraisons à soi-même راه كيكونوا obligatoirement خصهم يديروا خلصوا TVA. يعني les opérations obligatoirement imposables. Ces opérations sont soumises à la TVA pour préserver le principe de la neutralité concurrentielle. Le montant de ces opérations doit donc être déclaré en tant que chiffre d'affaires réalisé. يعني هاد لي زوبيراسيون هادو اللي يديروا هاد لي زونتربريز يعني ليفريزون ا سوا ميم راه سوميز على تيفيا. علاش سوميز على تيفيا؟ هادشي حفاظا على المبدا ديال لونتراليتي كونغرونسيال يعني حافظوا على الحياديه ديال المنافسه بين لي زونتربريز. حيت الا هاد لي زوبيراسيون الا ما درنا لهم تيفيا يولي عندنا الروينه في البلاد. يعني اي اونتربريز غتبقى تنتج شي حاجه راسها وما تخلصش التيفيا ما تخلصش التيفيا. دونك هي التيفيا ضروري خصها تخلصها لان التيفيا ديال لي زاشا التيفيا ريكوبيرابل خاصها ضروري التيفيا ديال لي زاشا. دونك الا ما كانتش التيفيا كتطبق على ليفريزون ا سوا ميم غتولي اي اونتربريز غتصنع شي حاجه راسها غتولي دوك تكون عندها واحد التعرف ضريبي. دونك باش يكون لا نوتراليتي كونكورونسيال باش تحافظوا على المبدا ديال الحيادي ديال المنافسه ويكون كلشي مساوي في التيفيا الدوله هاد لي زوبيراسيون دو ليفريزون ا سوا ميم سون امبوزابل اوبليغاتوارمون. دابا نشوفوا اخر نوع هما لي زوبيراسيون بورتون سير لي بريستاسيون دو سيرفيس يعني هادوك العمليات اللي تطبقوا على التقديم ديال الخدمات لي سيرفيس. دونك السيرفيس بحال لوجمون بحال التوريزم بحال الترونسبور بحال لي سيرفيس بانكير اكسيتيرا. دونك لي زوبيراسيون d'hébergement et de vente d'énergie ou de boissons à consommer sur place. أول حاجة les opérations اللي عندهم علاقة بالhébergement. l'hébergement هما الإقامة مثلا لي زوبيرج اللي مثلا عنده واحد أوبرج ولا شي حاجة هكا وكيستافد منه مثلا كيكريه الناس ولا الناس كيجوا عنده. المهم هنا هاد لوبيراسيون راه اوبليغاتوارمون امبوزابل. علاش؟ لانه بريستاسيون سيرفيس تقديم خدمات دونك خصك تخلص التيفيا الدوله. فون دي دونغي يعني بيع الاغذيه مثلا بحال دوك المطاعم وهذا الريستو سناكات اكسيتيرا اي لي بواسون ا كونسومي سور بلاص. يعني هادو هما فون دونغي او دو بواسون ا كونسومي سور بلاص. هادشي ديال المطاعم المقاهي هادشي ديال الاكلات السريعه اكسيتيرا. دونك هادو تيخلصوا التيفيا. aussi les opérations d'installation ou de pose de réparation et de façon. تاع les opérations de l'installation مثلا installation de pose de répartition. دونك غنشرحهم مزيان. ces opérations
qu'ils exercent aussi bien sur deux biens meubles, qui bien qui immeubles sont identifiables grâce à deux critères. À des opérations d'installation ou de pose ou de réparation ou de façon qui exercent aussi sur les biens meubles qui immeubles. Alors, ماشي بدك نقولوا l'installation, le pose, la réparation كتخص غير les biens immeubles. Alors aussi كتخص les biens meubles, كتخص حتى les biens meubles sont identifiables grâce à deux critères. Donc ce sont des opérations réalisées par des travailleurs autonomes. Les opérations d'installation ou de pose de réparation qui يديروها des travailleurs autonomes. مثلا الشركة خسرت لها واحد لا ماشين ولا مثلا شرا واحد لا ماشين جديدة. دونك هاد لا ماشين ضروري خاصها انستالاسيون ولا خاصها ريباراسيون ولا خاصها انتروتيان. شكون اللي كيدير لانستالاسيون ولا لو بوز ولا لا ريباراسيون؟ كيديرها واحد سبيسياليست، مثلا واحد ليكسبير في هاد الدومين هذا. دونك هذا سي ان ترافايور اوتونوم. يعني هاد لو ترافايور qui ne sont pas liés par un contrat de travail au maître d'ouvrage. يعني هذا حر ديال راسو، ما عندوش contrat de travail وكيخدم راسو. Ces travailleurs ne sont pas propriétaires des biens qu'ils réparent, posent, installent au financement. يعني أن هاد les travailleurs هادو راه ماشي هما ما كيملكوش هاد لي بيان اللي كيصلحوا ولا كيصايبوا ولا كينستاليو. ماشي في الملكية ديالهم، حيت إلا كان في الملكية ديالهم دونك هذا راه حاجة أخرى. دونك هاد لي travailleurs ولا هاد الناس ولا هاد لي زونتربريز اللي كيديروا هاد لي زوبيراسيون d'installation ولا لو بوز ولا ريباراسيون دونك sont soumises obligatoirement à la TVA. دابا ايضا نشوف الثالث هو لا لوكاسيون بورتون سير لو لوكو موبيلي او غارني. يعني هادو لي زوبيراسيون ديال لي لوكاسيون، مثلا ديال الكراء ديال لي لوكو، مثلا ديال الديور ديال سميتو باغ اكزومبل لي شومبر اكسيتيرا. لي غارني بحال داكشي ديال الفون كوميرسيال، ماشي بالضروره ديال الكراء ديال شي حاجه موبيلي، راه كاين شي حاجه اخرى. دونك ان رود دونك اكزومبل un redevable éménage un local en café et le louer cette redevance est taxable. L'exemple مثلا واحد الشخص اللي كيملك واحد الكافي لوكال دو كافي et le louer cette redevance taxable وكيكري. دونك يعني هاد l'opération ديال location est taxable et elle est soumise obligatoirement à la TVA. Aussi les locations des locaux mobiliers ou agencés en vue de servir une activité commerciale ou industrielle sont taxables, telles que les locations d'appartements mobiliers. Maintenant, les appartements, les dépôts équipés, les cafés aménagés, l'hôtel, obligatoirement imposables par le TVA. Donc, les locations portant sur les éléments incorporels de fonds de commerce. Il y a les locations des fonds de commerce, les éléments incorporels de fonds de commerce, qui sont obligatoirement imposables par la TVA. Il y a maintenant une entreprise qui crée le fonds de commerce ديالها، créée la location. C'est déjà acheté dans le droit commercial. Donc, l'opération de location du fonds de commerce, elle est obligatoirement imposable par la TVA. On a l'exemple dans un fonds de commerce, on doit distinguer les éléments corporels. Le commerce, les opérations, mais les éléments corporels, local, le matériel, l'agencement, et les éléments incorporels, la clientèle, l'achalandage, le nom commercial, les licences droit au bail, داك الحقوق ديال الطابع وداك الشيء ديجا شفتوا هادشي. En matière de TVA, non seulement les locations portant sur les éléments corporels qui sont mais aussi les locations des éléments incorporels. راه ايضا ماشي بالضروره حنا واخا قلنا في الاول راه لوكاسيون دي éléments incorporels de fonds de commerce اللي هما exemple قلنا la location des éléments incorporels, مثلا la location ديال le nom commercial, la location ديال le brevet d'invention ديال مثلا براءة اختراع. donc هنا في الماتير ديال TVA ما كيكونش seulement la location des éléments corporels. يعني انا ما كنكلوش
غير لي زيليمون انكوربورال، لان الا زين هضرنا على لي زيليمون انكوربورال دو فون كوميرس راه هضرنا على اللوكال، هضرنا على الماتريال. هادشي اللي عنده، هادشي اللي هضرنا عليه في الاول، يعني كيكون لي لوكو موبيلي وغارني، هادشي راه عادي. يعني لوكال كريتي لوكال ديال فوند كوميرسيال ولا ماتريال ولا شي حاجه، هذا راه امبوزابل، اوبليغاتوارمون امبوزابل. علاش؟ لانه داخل في لو سي جي ديال لي لوكو موبيلي اللي هما تيكونوا مكريين. دونك هنا لي زيليمون انكوربورال ديال الفوند كوميرس راه حتى هما كتطبق عليهم الكراء ديالهم، كتطبق عليهم التيفيا اللي هما شفناهم بحال هكا. مثلا شي اونتربريز اللي دات لا لوكاسيون دي ليسونس ان ولا لوكاسيون دان بروفي دانفونسيون، مثلا واحد البراءه اختراع ولا واحد الدغوا ديال الاندستريال ولا شي حاجه. دونك هاد لي زوبيراسيون سون اوبليغاتوارمون امبوزابل بار لا تيفيا. دابا نشوفوا الرابع هما لي زوبيراسيون دو بانك دو كريدي اي لي كوميسيون دو شونج. هادو لي زونتربريز اللي كيديروا لي زوبيراسيون ديال البنك، يعني لي بانك لي زوبيراسيون اللي كيدير لي بانك لي سيرفيس بانكير راه كيكونوا تاكسابل دو كريدي اي لو كوميسيون دو شونج. مثلا بحال داكشي ديال هادشي راه ديجا قريتو في لا كونطابيلتي، راه كنتو كتحسبوا تي في ديال سيرفيس بانكير، مثلا ديال لي زيفي كوميرس ديال لي زاجيو، مثلا لي زانتيري بانكير ديال لي كريدي بانكير اكسيتيرا. دونك هاد لي زوبيراسيون سون اوبليغاتوارمون تاكسابل. Enfin, les professions libérales ou assimilées, donc المهن الحرة واللي كتشبه ليها, sont possibles à la TVA toutes les opérations exercées par toute personne physique ou morale au titre des professions suivantes. Donc, هاد الناس اللي كيديروا هاد les professions libérales هما هادو sont soumises obligatoirement à la TVA اللي هما l'avocat, l'interprète, le notaire et huissier de justice. مثلا المحامين، الموثقين، الاعوان ديال العدل على القضاء اكسيتيرا، الاركيتيكت، المهندسين، لي ميتور دوك اللي كيديروا داك المسح العقاري، لي فيريفيكاتور دوك الخبراء والمدققين اكسيتيرا، لي جيومتر توبوغراف دوك المهندسين التوبوغرافيين، لابرونتور، لي زانجينيور المهندسين، اركيتيكت المهندسين العقاريين، لي كونساي اكسبير اون توت ماتير، يعني اي واحد مثلا مستشار ولا متخصص في واحد الماتير، سبيسياليست دي ليفي دي تيران اي دو كالكول دو سيرفاس. هادشي كلشي راه تيكونوا اوبليغاتوارمون امبوزابل بار لا TVA. اوسي لي فيتيرينير، هاد الاطباء البيطريين، اكسبلواتون دي كلينيك، شي واحد مثلا عنده واحد الكلينيك de mise en santé au traitement exploitant de laboratoire dans les médicales. Donc هادشي كلشي كيكونوا obligatoirement imposable par la TVA. نتمنى انكم استفدتوا من هاد الاكسبليكاسيون، واخا شويه هادشي راه كتير وشويه راه معقد، ولكن راه ما حاولتش انني نذكر لكم جميع الحوايج اللي كاينين في هاد لي زوبيراسيون obligatoirement imposable par la TVA. الا بغيتي قلت لكم تعمقوا مزيان وتعرفوهم اون ديتاي، غتشوفوا لو كود جينيرال دي زامبو ماروكان، تلقاو فيه جميع لي زوبيراسيون. ان شاء الله في الفيديو المقبل غنكمل لكم ليكسبليكاسيون ديال الكور.